100 122 الف ريال. بشحال خاصين؟ 6100 درهم. هذا راه عطاو فيه بواحد 65 الف ريال. هذا شحال راه اخويا سعيد؟ 190. اش دايرين؟ نستنى هذا الخير هذا، نستنى يستر الجميع. شحال؟ 68. الاخوان من السوق ثلاث ديال بن قرير، الله يبارك، خيرات ربي راه موجودة. الثلاث ديال بن قرير. شحال هذا الخير اخويا؟ ود اللوز الكركاع 100 132. الاخوان، الله يبارك، تبارك الله. ومن منطلق الأمانة المنوطة بنا كأمير المؤمنين والصاهر الأمين على إقامة شعائر الدين وفق ما تتطلبه الضرورة والمصلحة الشرعية، وما يقتضيه واجبنا في رفع الحرج والضرر وإقامة التيسير، والتزاما بما ورد في قوله تعالى: وما جعل عليكم في الدين من حرج، فإننا نهيب بشعبنا العزيز إلى عدم القيام بشعيرة أضحية العيد لهذه السنة. خميس عين تاوجطات الاخوان، اليوم تاريخ 27 شهر 2 2025. كما كتشوفوا الاخوان، غادي نصور لكم ان شاء الله الاجواء بعد قرار الغاء عيد الاضحى اللي صدر من الديوان الملكي البارح. الله يحضر البركة. بحال دابا هاد النهار ما صاموكمش فيهم محمد؟ خويا ما عطاونا تاريخ. ثانيا ما عطاوش هاد النهار الاخوان فيهم. هذا شحال عطاو فيه؟ هذا 65، 65 الف. دابا بحال هذا شحال كان كيدير؟ من 80 ل 90، من 80 ل 90. هذا 65 اللي عطاو هذا. هذه شحال كانت كدير هذه؟ 46، 48. 30000 ريال، 1500 درهم. اللهم يسر. هذا شحال الثمن؟ 64000 ريال. هذا 64000 ريال، 3200 درهم. ها؟ سنان الحليب حولي ديال 120 ب 64. ب 64.